وين ماما؟ قاعدة بجنينة. صباح الخير فيروز خانم. وين كنتي من الصبح يا فتاح يا عليم؟ زرت البابا وشفت هونيك عدنان بيك. ايه؟ شو ايه؟ حكيتي معه؟ طبعا. عن شو حكيتوا؟ احكي مثل الخلق والناس. يعني كتير بهمك الموضوع؟ خايفة نكون جبنا سيرتك بهالقعدة؟ يا ستي حكينا عليكي. هاتي لشوف شو حكيتوا. ولا شي، حديث عادي كتير. طلعي فيني، إذا حكيتي شي برات. ما حكيت عن شي، طمني بالك. بس حكيت له قديشك صيادة ماهرة يا ماما، ولما تحطي شي ببالك ما في شي بيوقفك. وقحة. وحكيت له كيف بتحومي حول الفريسة بكل شهية، وكيف بتكوني مجهزة مخالبك ومنتظرة فرصتك لتنقضي عليها بالوقت المناسب، وقتها بتكوني عززتي أنوثتك. لا تتحديني يا سمر، أحسن ما خليكي تدفعي الثمن غالي. أنا ماني بيسان يا خانم، وتهديداتك الفاضية ما بتخوفني. ما فيك تبيعيني ولا بأي ثمن مثل ما عملتي مع بيسان. بس بدي أعرف شو اللي بدك إياه مني. أساساً أنت مثل أبوكي، مانك شاطرة غير إنك تحاسبيني. وهي أنت قلتيها، أنا بنته لملك بيك، ونحن بسببك صرنا علكة بتم يلي بيسوى واللي ما بيسوى. أنا صرت بكرهك. هذا الشيء ما بيهمني، بيهمني تبعدي عن طريقي. تقبلي تتجوزيني يا سمر؟ بقبل. ما كنت متوقع جواب مني بهالسرعة. من زمان كتير وأنا مستني هالكلمة. بتقدر بس تعطيني شوية وقت لفكر؟ أكيد أكيد، حتى تعرفيني أكثر، مشان أولادك يعرفوني أكثر. بعرف هنن قد ايه متعلقين فيك، وفجأة في وحدة رح تدخل على حياتهم، كمان هنن لازم يقبلوا وجودي بيناتهم. طبعا هذا شيء أكيد. بالنسبة لماما ما رح خبرها بشي هلا. اعملي اللي بيريحك. رح استنى الوقت المناسب. خدني على البيت. أمرك يا بيه. شو رأيك نتدرب هلا؟ معلش نأجلها شوي ليجي بابا؟ مثل ما بدك حبيبتي، لأنه عقلي مو معي ومو قادرة نركز. ولا يهمك يا قلبي، إذا بدك ارتاح اليوم بكرة بناخد درس. بيكون أحسن. ماشي، بلكي بخلص له شغله لسليمان أفندي، لأنه ما عنده غير وين الحسابات وين الحسابات، هلكني بنقه. شكرا إلك. دغيا. عمهلك ولو شو صار لك؟ اجيت بكير. بكير ما؟ عمي بالبيت؟ مانو بالبيت. كتير كتير منيح. صباح الخير يا جدبة. صباح الخير. شو صاير له؟ شو صاير لحبيبتي؟ ما تكون زعلانة لأنها ما راحت على العرس؟ لأنه ما عندي غير هالهم. شافتك وأنت عم ترقص مع البنات بالعرس. مراد، كيف شافتني؟ نشروا الصور بالمجلات. لما بلشت رقص كانوا مطالعين كل الكاميرات والمصورين لبرا. بس برا كان في ناظور. مراد. ايوه باليخت. يا حبيبة قلبي، يعني حضرتي العرس وانت بالقارب. حسابك بعدين، طلب مني شي من يوم ورايح. مشان هيك الحلو زعلان ومتضايق؟ بعد عن طريقي. ما تكوني اجيتي لترابي ابوكي. مهند عم بقول لك بعد عن طريقي احسن لك. هي اخرتك يا نهال؟ عم تراقبي العالم من القوارب؟ ضحكتني. اساسا رحت من كتر ما نق علي مراد. انا ما كان بدي اروح. ايه طبعا طبعا. كمان سهيلة كان بدها ايانا نروح. وسهيلة كمان اجت معكم؟ حتى لميس كانت هنيك. ما عم اقدر صدق. شو فيها؟ اكلنا وطلعنا نعمل جولة نغير جو، ومرينا من جنب العرس، تفرجنا شوي من بعيد وبعدين رجعنا على البيت. شو صار يعني؟ ولا شيء، عملتوا زينة العقل. بس يا ريت خبرتوني، كنت اجيت وشاركتكم بالجولة. شو غليظ. دخيله اللي بيحمر خدوده لما بيعصب وما عاد بيعرف يحكي. اتركني بقى مهند. كيف حبيبتي؟ وين كنت؟ قلقت عليك بابا. بالمقبرة. عند ماما؟ يا ريتك قلت لي، كنت رحت معك. رحت بكير. إذا رحت بكرة رح روح معك قد ما كان بكير. إن شاء الله. وينه مراد؟ يعني وين بده يكون؟ مع مهند. مراد، إجا بابا.